يا مساء الفل عليكم. يا رب ايامكم كلها سعاده وصحه وهنا. واحد هو بيتمشى في البيت عادي كده صباح الفل يعني، فوجئ بحاجه كده خدت انتباهه. ايه ده يا باشا؟ مؤاخذة يا باشا، دي حاجه اسمها فاميلي دايت بلان. ايه الفاميلي دايت بلان دي يا عم احمد؟ الفاميلي دايت بلان دي هي خطة الأكل اللي احنا محتاجين نكون مجهزينها. بس أنا هوضحها لكم كده ثواني. النور منور. اه الفاميلي دايت بلان زي كده بيبقى واضح فيها أيام الأسبوع زي ما انتم شايفين هنا كده، وكل يوم بيبقى واضح فيه ايه نوع الأكل، سواء بقى بريكفاست ولا سواء كان لانش. الصورة هنا مش واضحة، واضحة اهي. ودي اللانش. يبقى كل يوم من أيام الأسبوع بتاعك ظاهر فيها كل البيانات اللي انت عايزها. طب هو ايه بقى الفاميلي دايت بلان دي؟ الفاميلي يا باشا، الهيلث فاميلي دايت بلان دي حل المشكلة الأزلية اللي بتقابل كل الناس في حياتهم، اللي هي ايه؟ ما بين الرجالة والستات يعني. بتقول لك يا باشا، هو انا المفروض هناكل ايه النهارده؟ فطبعا سعادتك محتاج تاخد القرار وتحدد هتاكل ايه. وللاسف التحديد اللي انت هتاكل ايه دي حاجه مهمه جدا. ليه بقى يا باشا؟ لان انت لو محددتش هتاكل ايه، اللي هيحصل ان هيتعمل اكل، ولو ما اديتش ان اعجابك بيه يعمل مشكله. هو الاكل مش حلو ولا ايه؟ ما عجبكش، ما انت ما قلتش، وحاجات زي كده. طبعا مش محتاجين بقى نفسر ونوضح الكلام ده كله. احنا اللي محتاجين نوضحه ايه؟ ان احنا لما نعمل بريست دايت بلان زي اللي انا بوريها لكم كده اهو، واحطها على التلاجة كده. تمام. البريست دايت بلان دي بتريحنا من هيدك كبير جدا. الهيدك ده هيدك اسمه الديسيشن ميكنج. انا محتاج ان انا اخد قرار بشكل يومي هناكل ايه. ان احنا مش محتاجين نحدد هناكل ايه، احنا اوريدي عاملين بريسات منيو، مش محتاجين نشوف هو ايه اللي موجود نقدر نعمل منه اكل. لا بالعكس، انا مجهز الوجبات اللي انا المفروض هاكلها بشكل قبل ما يجي اليوم. فانا اوريدي مجهز المواد الخام، انا مجهز كل الحاجات اللي اعمل بيها وجبه الغداء بتاعتي، مرتب دايت بلان تكون هيلثي ليا ولعيلتي بناء على حالتنا الصحيه، بناء على عاداتنا الغذائيه، وزننا، وهكذا. وبعد كده اقعد اتصل براجل بتاع السوبر ماركت ابعت لي كذا، هو ده موجود عندي ولا لا. في a lot of decisions هتتاخد بتضغط عليك بشكل غير مباشر نفسيا. اللي انا عايز اوضحه لك ان انت هتريح دماغك من النقطه دي خالص. هتقول لي ازاي يا باشا؟ هقول لك عن طريق ان انت تكون عامل خطه الهيلثي دايت بلان ومعلقها عندك على التلاجة، عارف ان اليوم الفلاني في وجبة كذا او وجبة كذا. حتى الام لما بتيجي تختار، او الزوجة وشركة حياتك بتيجي تختار هتعمل اكل ايه، بتلاقي عندها بوينت 1 2 3 4 تقدر تاخد دي او دي او دي او دي. وكل دول اساسي كده كده. انت كل لما بتيجي تنزل تشتري طلبات البيت عارف ان انت هتشتري ده او ده او ده، ويبقى الحاجات دي موجودة عندك في المطبخ في التلاجة. فتبقى انت خلاص متفق معايا تماما ان انت ريحت نفسك من الهيدك ده، وفي نفس الوقت قدرت تحافظ على صحتك بشكل حلو جدا على الدايت بلان بتاعتك. ان انت مثلا عاوز تزيد في الوزن، عاوز تقل في الوزن، عاوز تحافظ على كذا. انا عندي امراض مناعية معينة، امراض مزمنة معينة، فانا عاوز ما تحصليش كتير، فانا محتاج اعمل هيلث دايت بلان مرتبطة اكتر. وفي النقطة دي لو محتاجين مساعدة اكتبولي،